الطلاق بالنسبة لك هو داء القرن الحالي، قد يكون ضروريا في البعض. قد يكون ضروريا في بعض. قد يكون ضروري في بعض الأحيان. الإجابة قد يكون ضروريا في بعض. أنا نشوف فيه قد يكون ضروريا في بعض الحالات. قد يكون ضروري في بعض الأحيان، ضروري حسب الطرفين غير متوافقين فكريا. هو يعني نشبه فيه داء القرن الحالي والمشكلة يعاني منها المجتمع حاليا. قد يكون ضروريا في بعض الأحيان، يعني في أسباب تخليك ضروري الشخص يطلق زوجته. في بعض الأوقات يكون ضروري، في بعض الأوقات لا. قد يكون حل ضروري في عندما تسد بعض الطرق. قد يكون ضروريا في بعض الأحيان أكيد. حتى أنا قد يكون ضروريا في بعض الأحيان. قد يكون ضروريا في بعض الأحيان نشوف فيها في إطار البحث عن الانفتاح الشخصي. يعني فكرة أن مثلا الانفتاح الشخصي ما تكونش مقيد بها، لأن مرات يكون الزوجين مش متفاهمين، مرات يكون في مشاكل عائلية، يعني تخلي ان الزوجين يتوصلوا الحل انه لازم ان مثلا كل واحد يمشي في طريق وينتهي، يعني يتطلقوا ويمشي كل واحد في حاله بالتراضي. يعني الطلاق ضروري في بعض الأحيان أكيد، لأن في حالة الأزواج لما يكونوا مش متفاهمين مش متفقين فهو حيكون حل، وحل ضروري طبعا، لأن حيحد نوعا ما من مشاكل حتترتب بيناتهم. بالنسبة لي قد يكون ضروريا في بعض الأحيان. كيف ترى نفسك في المستقبل؟ متزوج، مرتبط، عازب مع العائلة بدون أطفال؟ متزوج إن شاء الله. إن شاء الله متزوج يعني. متزوج. والله أعتقد أنه متزوج لو في نصيب يعني. نقول متزوج إن شاء الله. أكيد يعني متزوج، الواحد يبي حياة حلوة يعني. والله إن بالنسبة لي أنا نشوف يعني في المستقبل إن نشوف إنه يكون متجوز، أكون مستقر مع عائلة. متزوج مع العائلة. متزوج. حتى أنا متزوج يعني، بس هو ما نشوفش فيه إنه هو من الضروريات، بس I hope so يعني. في المجتمع الحالي هو من الضروريات، يعني تتزوجيش معناها متزوج ومع الأطفال. يعني من فينا يعني يقدر بيكمل حياته كلها من غير انه هو ما يكونش متزوج، لان تشتغل وتبي تتعب على روحك وتشتغل وتقرا وبتكون نفسك شويه شويه عشان انك انت تتزوج وتكون اسره وتستقل في حياتك وتعيش راحتك، يعني تعيش حياتك براحه. في المستقبل ان شاء الله يعني نقولوا متزوجة. أكيد مع العائلة يعني. الزواج بالنسبة لك هو حلم ليس لي، ضرورة قطعة من الورق. ضرورة ممكن يكون. ضرورة. والله إني أراه ضرورة ومش ضرورة في نفس الوقت، يعني مش عارفة كيف تفسروها يعني. حلو، كلنا نحبوا بيش يعني. ضروري يعني ضروري نفس الوقت. استقرار، جواز استقرار. والله ايش اللي بنقول لك، مهم ومش مهم يعني. شيء ضروري، استقرار لأنه شيء ضروري. ضروري لاعتبارات اجتماعية واعتبارات دينية واعتبارات نفسية. الزواج بالنسبة لي حيكون ضرورة، يعني هو نصف الدين، والزواج يعني استقرار وحياة لكل فتاة يعني تستقر بها وتعيش متريحة ومستقرة. ليس لي. ينبغي أن يمنع الزواج العرفي في غياب زواج شرعي وقانوني. موافق أكيد.
يمنع الزواج العرفي. غير موافق. غير موافقة. موافق يعني حتى في ليبيا يعني ما عندناش يعني الزواج العرفي. شرع الله حرام يعني. طبعا زي ما تعرفوا ان بلادنا ليبيا اللي هي بلد اسلامي ما عندناش الزواج العرفي في ديننا، يعني ننفوه. موافق. نعم وبقوة، لأنه منافي لديننا. غير موافق. موافقة أنا. أنا ما فهمتش يعني كيف زواج عرفي وفي غياب هني، يعني في حالة إنه ما فيش زواج قانوني، في حال إن في أشخاص ما وافقوا لهمش أنهم يتجوزوا شرعيا، أوكي. الأهل رفضوا، هل يعني مسموح لهم يتزوجوا عرفي اللي هو معروف أنه هو من غير موافقة الأهل كأنه زواج سري؟ فهل أنت موافقة وغير موافقة عليه؟ غير موافقة. غير موافق. يعني ما الزواج العرفي ومن غير يعني شهود وغير قانوني، فيعني ما تجيش، يعني هذا يمنع منعا باتا. أكيد طبعا موافق وبشدة، لأن الزواج بالنسبة للزواج العرفي هو دمار للأخلاق والأخلاق المسلمين وديننا الإسلامي، فهو يمنع منع أفضل ومش حيكون نهائي بديل للزواج الشرعي. أكيد موافق. يمنع. ينبغي أن يكون للعائلة حقا في اختيار زوج أو زوجة أبنائهم وبناتهم. أبدا ذلك هو اختياري الشخصي، يمكننا أن نناقش ذلك، لكن يبقى الحب للكلمة الأخيرة. لدي رأي في ذلك، لكن لن أقف ضد منع كلي من طرف عائلي. نقول أن لدي رأي في ذلك، لكن لن، طبعا عندي شرط. أبدا ذلك اختيار شخصي، ونختار أنا اللي بنتجوز. يمكننا أن نناقش ذلك، لكن يبقى للحب الكلمة الأخيرة. أنا أعتقد أنه هو اختيار شخصي، ما أعتقدش أن للأسرة يعني دور أو اختيار الزوج أو الزوجة أو شريك الحياة بصفة عامة. يعني ممكن نقول ان جميع خيارات، لكن يبقى الخيار الاول والاخير يعني اختيار شخصي، يعني اختيار شخصي للطرفين، يعني ما حد يقدر يتدخل فيه من حياته الشخصيه يعني. أنا نشوف فيه يعني أمر مضبوط، والعائلة زي ما تقول كلها حرية الاختيار. ذلك اختيار شخصي يعني مش شيء ضروري. أبدا، لأن هذا نشوف فيه اختيار شخصي. نوعا ما، أو لدي رأي في ذلك مخالف. أبدا ذلك اختيار شخصي بالنسبة لي. حتى أنا اختيار شخصي، لأن في النهاية بكل العائلة مش حتعيش مع الشخص هذا، فلازم صاحب الشأن هو اللي يدرس الشخص اللي بيرتبط به ويعرف، لأن الأهل ديما حتى مهما سألوا أي شيء يكون موضوع سطحي، لازم إن أنت تتعايش مع الشخص هذا باش تقدر بعدين تتزوجه. وفي النهاية أسرتك تختار اللي أنت تريحي له يعني. بالنسبة للزواج الاختيار هو حيكون نقاش أفضل نوعا ما، لأن اختيار الزوجة أو الزوج لازم يكون بشكل مناسب للعائلة، في الطبع، في مش غلط، حتى في المستوى المعيشي، في الأخلاق، في التطابق. يعني ديما الأهل لهم نظرة بأنهم هم يعرفوا الشخص هذا أو الإنسانة هذه اللي يبوها زوجة أخ، هل هي تناسبهم كعائلة أو لا. يمكننا أن نناقش ذلك، هذا رأيي، لكن يبقى للحب الكلمة الأخيرة.